السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا بصحتكم، وان شاء الله يلقاكم الفيديو تاع اليوم في احسن الاحوال يا رب العالمين. اليوم جيتكم فيديو جديد، تحضيرات للشهر الكريم غاليتي ان شاء الله. هنا عندي صدور تاع الدجاج البنات، رحيتهم هكذاك واحد 6 اطراف تاع الدجاج. رحيتهم في لاشواغ البنات، ونروحوا دوك المقادير وطريقه التحضير. عندي لي زيبيس البنات، لي زيبيس كامل. درت كركم، توابل الدجاج، فلفل الكحل، راس الحانوت، الزنجبيل، كزبر، كمون، كل شيء، بودرة ثومة، درت ثوم بودرة عفوا، الملح، كل شيء. المهم التوابل راكم تشوفوا فيها كاملة اللي تحبوا الذوق تاعها نتوما. الكمون نديرو شوية ثاني، ودرت الملح هاي باينه، معدنوس وشويه دبشه. عندي 2 بيضات، حبه قارص وكاس تاع لا شابلور. شوفوا البنات الكاس، هنا نكسر هذو 2 حبات تاع البيض. يعني درت كميه لا باس بها من صدر الدجاج. الوصفه اللي راح ندير بها هذا الخليط هي رولي دجاج والكفته تاع المثوم غالياتي. يعني هذو هما المقادير اللي ديروا منهم، راح يجيو بنان بزاف بزاف. ونشوفوا الكاس تاع لا شابلور البنات لا نديوه كامل. والله البنات هذه التحضيرات راح يوقفوا عليك، راح يسهلوا عليكم الوقوف في المطبخ بزاف، وينحيوكم يعني حيرة تخمام واش راح ديري اليوم، واش فهمتوني. خاصة اللي تحب تخصص الشهر الكريم للعبادة والقرآن، قراءة القرآن، بإذن الله راح هذه التحضيرات يسهلوا عليك. هنا عندي مغرفة زبدة معمرة مليح كبيرة، خلطوها. نديروا الزبدة خير من الزيت، يجيكم بنين روعة. رولي دجاج تاعكم راح يجيكم بزاف بزاف، والمثوم ثاني راح يجي بزاف بنين. انا هنا درت ثوم بودرة، اللي تحب تحك الثوم يعني في صوص لك الاختيار. راح يجي ثانيا الثوم نشتيه. هنا ما درتش الثوم، كانت عندي ثوم بودرة درتو وخلطوه. هنا شوفوا، من الاحسن تخلطوا بيديكم، احسن خير من المغرفه. علاه؟ باش هذوك لي زيبيس كامل يتمازجوا مع الدجاج، فهمتوا، مع اللحم. هنا نشوفوا الكاس اللي نديوه كامل تاع لا شابلور، خلطوا مليح. انا وليت هنا خلطت بيدي احسن. درت كامل الكاس، هذا البول تاع الحليب درتو كامل. عصرت نص حبه قارص، ما درتش حبه كامله باش ما يجيكمش اللحم تاعكم حامض. نص يكفي، واللي تحب تزيد تضيف لا موطارد دير كيما تحبوا. انا في الرولي الدجاج ما نشتيش ندير لا موطارد، شتي نديروا الافخاذ الدجاج اللي نديروا في الفور، فهمتوا. مي هذا هكذا الرولي الدجاج والكفته تاع المثوم ولا ما نشتيش ندير لهم لا موطارد. وانتم لكم الاختيار حسب الرغبه تاعكم. هنا نخليه يستراح 15 دقيقه من الأحسن هكذا، باش اللحم تاعنا يشرب هذيك التوابل كامل. جيت هنا للوصفة الثانية، هذيك خليتها البنات تستراح بعدا نخدموها، تشوفوا معايا. وهنا عندي ثاني كمية من صدور الدجاج. راح هذوك البنات نقطع، ندير أعواد الشواء، فهمتوني. هذا التحضيرات لكم البنات والله يسهلوا عليكم التخمام بزاف بزاف بزاف، خاصة مع العبادة والقرآن. اللي حبت تختم القرآن تاعها 3 خطرات، كانت ختمو خطرة زوج، يسهل يعني التحضيرات هذو راح يسهلوا عليك مع الاختبارات تاع وليداتنا. هذيك هي البنات قد قد، وان شاء الله يا ربي نصوموه بالهنا والصحة. هذا واش نتمناو يا رب العالمين. هنا راح ندير أعود الشواء. بالنسبة لي نقول لكم يعني، اللي بالنسبة لبعض الفئات اللي ما يشتيوش هذه التحضيرات، كلهم سمحوا لنا برك. حتى التحضيرات هذو نحبوا نديروهم، ينقصوا علينا بزاف حوايج. اللي هي حرة، اللي ما حبتش دير هي حرة، لكن الاختيار. بصح التحضيرات هذو ملاح، كل عام نديروهم والحمد لله. يعني والحمد لله رانا حيين ورانا ناكلوا فيهم، وهذه هي. هنا شوفوا قطعتهم قطع صغيره. صدر ما ديروهش هكذاك خشين، قطعوا على الاقل على 2 باش ما يجيكمش باش يتشواو مليح، فهمتوا. يعني كي تشويو السكالوب تاعكم راح يطيب. كي ديروهم خشين بزاف، اللي تحب هنا تضيف الشحمه،
انا عندي لكن ما درتش. من بعد برك قلت كي نطيبهم ان شاء الله في الشهر الكريم، ندير الشحم في الطاجين. هذا ما كان يعني دهنوا الطاجين تاعكم بالشحم وخلاص. هنا نجي هنا دوكا البنات، طرحت بابي فيلم ودرت له زيت هنا المائدة. شوفوا دهنت البابي فيلم تاعي هكذا بيديكم، وبعدين نطرح اللحم تاعي هذا الدجاج هكذا بهذه الطريقة على شكل مستطيل ولا مربع. سمحوا لي غالياتي برك، عندي قدام حطيت لكمش فيديو الهدرة راحت لي يعني شوية راني نتعكن معليش. هنا شوفوا بشكل هذا انا حليته على شكل مستطيل. تحبوا تكبروا الرولي تاعكم قد ما حبيتوا، يعني اللي تحبوا انتم على حسب الكسكاس ثاني تاعكم تحبوا تفوروه. على حسب الكسكاس تاعكم باش تحطوهم يعني يفوروا. كاين اللي تحب تطيبوا ديريكت في الفور، لكم الاختيار يعني كيما تحبوا. انا نحب نفورهم ومن بعد البنات نديرهم نرمدهم في البيض وفي لا شابلور هكذا يجيكم احسن، يجيكم بنين روعه. انا حشيتو. شوفوا البنات هذا الفرماج اللي راكم تشوفوه معايا، ما ديروش البنات في الفرماج تاع البادن باسكي يسيح لكم، فهمتوا البيك طري بزاف. هذا شوي حاكم روحو مليح، من الاحسن ديروا هذا بنين البنات يجي هايل. والحشو لكم الاختيار، تحبي تحشي شويه هكذا، تحبي شويه عفوا تحشيه بالفيونداشي، لكم الاختيار. المهم احنا الدجاج هذا تاعنا اللحم تاعنا هذا رانا متبي الكفتة هذه تاعنا رانا متبلينها روعة، يعني ما شاء الله بنين ما يحتاج والو. انا هكذا يجيني بنين ما شاء الله. اسمع بهذا التوابل مال الفنان نديرهم كل شهر رمضان، ندير هذه الوصفة تسهل عليا بزاف هكذا تخمام. واش راح ديري تلقايهم تجبدي ديريكت تديريه مع الجلبانه، تحبي ديريه مع الجلبانه، تحبي ديريه مع الزيتون، تحبي ديريه مع الحمص، تحبي ديريه كمقبله يعني بدون اي حاجه غير صوص هكذا شويه صوص تاع الطماطم وتحطيه يعني روعه والله العظيم ما شاء الله. انا يشتيوه يموتوا عليه. ندير بزاف منه، درت الله يبارك كميه كبيره، درت 7 6 احتفظت بهم وواحد من بعد تشوفوه طيبت لهم في الاخير. هنا شوفوا زدت زيدوا يعني لفوه مليح، نزلوا الخطرة الثانية هكذا باش ومن بعد في الجوانب منه من البنات انا حكمتهم بالخيط تاع المطبخ بالطبع، وديروهم في الكونجيلاتور هكذا، ديروهم في هذا العلب هكذا. هنا الرولي الثاني ها بنات قلت لكم درت يعني 7 الله يبارك. كل وصفة ديروا منها هكذا شوية تلقاو الله يبارك رمضان جبتوه بهذه الوصفات ما تحيريش مرة واش راح تطيبي. اللي موالفين يديروا التحضيرات هذو راهم على بالهم يعني باللي نقصوا علينا تعب كبير. هاي الطريقة البنات هكذا رولي الاخر تاعكم مليح. شوفوا لموه على الحواشي البنات سكروه مليح باش ما يخرج لكمش الحشو يعني تاع الفرماج. قلت لكم كي ديروا ذايب راح يخرج لكم الحشو من اللحم فهمتوني، بصح كي ديروا هذا الشوي اللي حاكم روحو راح يساعدكم يعني ما يخرجش فهمتوا كي يعود يطيب. نزيد له مرة ثانية البنات. الفيديو جا طويل مي معليهش، هانا قاعدين ومقصرين ونحكيو ونخدموا. هذه هي شوفوا البنات الطريقة يعني جا شكل ما شاء الله، وندرتهم في هذا العلب هكذا بهذه الطريقة. انا درتهم البنات الطول تاعهم على حسب الكسكاس تاعي، يعني هنا يبانوا لكم صغار لكن هما ما شاء الله هم كبار البنات. هذه العلبة كبيرة
وهنا الثالث راح ندير بهذا هنا بدلت البنات الفرماج، راح ندير بهذا تاع لي ساندويتش ثاني يجي انا هذا اللي نشتيه، يعني يجي ما شاء الله بنين بزاف. شوفوا من الاحسن الحشو تاع الاجبان ديروا الفرماج يكون بنين خير، تما فهمتوا راح يجيكم باش يجيكم بنين. هنا نحلهم هكذا ونطرحهم فوق اللحم. بهذه الطريقة هكذا. هذه هي. انا طولت معكم الفيديو جا طويل. باذن الله هذا الجزء الاول البنات من تحضيراتي للشهر الكريم، وان شاء الله نزيد نحط لكم الخطره الجايه، يعني مازلت البنات متواصله في اللحوم ان شاء الله، حتى لكم ان شاء الله نشارككم اللي قدرت نشارككم به باذن الله. وانتم فقط غالياتي اللي يشوفوني ما تنساوليش الجام، ما تبخلونيش بهذاك الجام تاعكم. ان شاء الله تستفادوا يعني من هذه التحضيرات اللي درت لكم انا، ولو يعني تهزوا ولو فكره يعني وصفه. هنا راح البنات نزيد ندير الفرماج المرابي يكون ثاني مليح، تسمى يكون بنين هذاك البنين يجي ما شاء الله هكذا. ونقفلوا منه على الجوانب، سكروا منه ومنه هاكم تشوفوا فيا كيف راني نقفل هنا. حطوا يديكم البنات في الزيت باش يطفي لكم. هنا زدت له شويه. وين عدتوا البنات في التحضيرات، وين عدتوا في النفيض. هنا البنات انا كنت الكوزينه ديجا خلصتها، تهنيت منها وبديت في هذه التحضيرات، قلت نزرب نحيهم عليا قبل ونكمل الباقي باذن الله. يعني مازلت هنا ما نفضتش كل شيء البنات. المهم الكوزينه كنت متهنيه منها. المطبخ هو الصح، هو اللي يحكم لي ديال البنات، وفيه بزاف يعني بزاف خدمه فيه، وما تقدريش يعني ديريه في نهار. على بالكم الكوزينه ماهيش تاع نهار، تاع على الاقل يومين 3 ايام باش تخلصي كل شيء فيها. هنا البنات شوفوا كيف راني نقفل فيه مليح هكذا بهذه الطريقه. دوك نزيد له انا ثاني طرف هكذا، دوك نزيد له طرف يعني تاع بابي فيلم باش يجي مليح يعني تحكم. شوف دوك هنا انا حطيتهم هنا داخل العلبه هذه. ها زيد معاكم هكذا غالياتي، ان شاء الله تهزوا وصفاتي يعجبوكم وديروا نتوما ثاني تبداو. البنات انا سكالوب هنا كي شريتو البنات كان يدير 50,000 فهمتوني. عفوا 58 ألف. درك البنات طلع حتى 64، يعني شوي طلع البنات غالي. تحضيراته من الأحسن كي تشوفوا حاجة هكذا طاحت يعني في القيمة تاعها، في الصور تاعها مثلا رخيصة، يعني الواحد يبروفيتي، يعني تشري كمية هكذا كبيرة وتخدمي بها. بصح كي يكون يعني نفسه كيما راه دركا غالي هكذا والله غير صعيب البنات، ما تقدريش تشري كمية كبيرة، والله المستعان ان شاء الله وخلاص. المهم انا قلت لكم كي كان شوي هابط شريت كمية وخدمت لي يعني ما شاء الله عدة وصفات اللي راح تهنيني ان شاء الله في المطبخ. درت بها كيما هذه الخلطة، هذه الوصفة هذه درت منها غاليتي رولي دجاج، ودرت كفتة المثوم تاع المثوم. ثاني المثوم كفتة البنات اللي درتها تحبوا البنات ديروها كفتة هكذا صوص. تحبوا ديروها مع اني قلت لكم في الزيتون في الجلبانه كيما تحبوا تقليوها تحشيوها لداخل بالفرماج وتخليوها كمقبله كيما تحبوا، يعني لكم الاختيار، يعني تقدروا تبدعوا كيما تحبوا.
هذا نورمالمون الاخير باذن الله. قلت لكم درت لايبرك 7، 6 خبيتهم وواحد درتو لهم. شافوه قلت لهم نجربوه ان شاء الله. شوفوه كيفاش جا بنين يا البنات، واش نقول لكم، روعه روعه روعه. من بعد تشوفوه معايا في الاخير. نزيد هنا هذا الفرماج هكذا. شوفوا قد ما كثرتوا الفرماج راح يجيكم بنين، روعه روعه روعه، يجي يسخف. الحشو الداخل راني قلت لكم كيما تحبوا. تقدروا ديروا بالفيونداشي، يعني زيدوا تطرحوا الفيونداشي فوق السكالوب. هذا الجزء الأول من تحضيراتي للشهر الكريم. بإذن الله راح نشارككم بعض التحضيرات إن شاء الله، وإلا قدرت لما لا نشارككم كلش التحضيرات اللي نديرهم كاملين إن شاء الله. أنا قلت لكم يعني زيروا مليح باش ما يخرج لكمش الحشو كيعود يطيب. نشوفوا يعني هنا درت كمية ما شاء الله. وهذا السادس البنات، وزد درت واحد البنات قلت لكم قليتو درتو لهم العشاء. تشوفوا معايا هنا دوك درت هنا المثوم. هذا اللي الكفتة هذه راح نديرها المثوم. تحبوا ديروها ثاني كيما تحبوا، البيونداشي دجاج كيما تحبوا. ديروها بلا صوص ثاني. نديرها يشتيوها بزاف كي نديرها. ندير كيف هكذا غير بلا صوص وحدها، يعني في الطاجين تجي تسخف. طاجين اللي نطيبوا فيه طاجين، يعني كنت شاركته معكم. هنا البنات شفتوا اللي قطعته قبيل باش نديروا اعواد الشواء. هنا تبلته ثاني بالتوابل اللي كامل التوابل اللي كنت درتها الوصفه الاولى. نحيت منها هنا غير القارص، ما درتش القارص، درت لا موطارد هنا في هذو. وهذا العود البنات تاع الشوا هذا قسمته، يعني ما درتوش طويل، فهمتوني او باين هكذا باش يجيني في لي بواط هذوك اللي كنتو تشوفوا. ها مشيتو كيف قسمتهم. انا عدت لكم هنا هني درت كميه لا باس بها، يعني كميه كبيره ما شاء الله، يعني حق هكذاك يومين تتهني. هايذا المهم هكذا. والله غير ملاح البنات هذه التحضيرات، والله غير ملاح، وكل عام راكم تشوفوا نديروهم والحمد لله. اللي يديرهم بنيه حسنه والله البنات يعطيله ربي على قلبه، لا قد قلبه. احنا هكذا نتغافصوا في هذه التحضيرات على ربي وعلى بالو باللي باش هكذا نغتنموا الفرصه للعباده ولقراءه القران، ختم المصحف باذن الله. ها نشوفوا. شوفوا البنات الكميه وكميه اخرى ثاني، يعني زدت كميه واحده اخرى يعني ورا هذه البنات ما شاركتهاش معكم، بصح درت كميه يعني 2 خطرات البنات هكذا باش نديرها على يومين، يعني يومين ما شاء الله يعني تتهني. شوفوا البنات هنا زدت رحيت ثاني شويه تاع دجاج. صدر يعني كميه ثاني كبيره، لا باس بها. هذه دوك تشوفوا هنا ثاني نفس اللي درتها في الوصفه الاولى، درتها في هذه البنات في الوصفه هذه ثاني. شوفوا هنا نزيد نخلط كل شيء مع بعض. راكم شفتوا كيفاه. هذه البنات راح نديرها ثوميه على شكل ثومه، والله يقطينه، يعني الكابويه ولا كوبيه ولا ما باليش كيف يعيطوا لها البنات. المهم والاهم هي تسمى اليقطينه، فهمتوا. يجي الشكل تاعها يهبل. شفتوها في اول الفيديو، يعني نفس التتبيله اللي درتها لرولي دجاج درتها لهذا اليقطينه او الثومه، حبه الثومه أنا يعني جاتني. الشكل تاعها روعه. تقدروا ديروها بفخاذ دجاج، يعني ديسوسيو الفخاذ تاع الدجاج البنات وتخدموا بها باذن الله. انا ثاني افخاذ دجاج ثاني
نشارككم باذن الله. لا قدرت يعني نشارككم بها ثاني. ندي صوص يعني هكذا، وتحشي هذيك تحشيها بالفيونداشي، لازم تحشيها بالفيونداشي. وهنا كميه من الافخاذ البنات تاع الدجاج، كنت درت لهم هذه التتبيله لا موطار، درت لهم لي زيبيس كامل، ديروا لهم شويه زيت، فهمتوني. هاو البنات كنت هنا قلت لكم قليت لهم واحد الاولاد، جربت لهم جاي يسخف، ما درتوش برك في قليتو يعني من الكسكاس ديريكت في المقله، درتو قليتو في الزبده، ما درتلوش انا ندير له البيض ولا شابلو، هذا ما درتلوش. هنا شوفوا قلت لكم الخلطه راني قلت لكم عليها واش فيها كامله، قارص ولا موطارد ولي زيبيس كامل. ودرت هاد الافخاذ دجاج هادو البنات درتهم انا باش نديرهم في الفور، فهمتوني. يعني هكذا تحطوهم على بيوري ولا بطاطا كوشه، فهمتوا. راح يساعدوكم ثاني بزاف. وصفة يعني درت كمية ثاني لا بأس بها، راح تهنيك على الأقل 3 أيام ولا 4 أيام، مهم على حسب الأفراد تاوعكم، أفراد العائلة. درت أنا هنا كمية يعني لا بأس بها، على الأقل واحد 3 أيام ولا 3 أيام ولا 4 أيام، يعني على حسب واش طيبي في هذاك النهار. قلت لكم يجيو يهبلوا، تحطوهم في الفور يعني يطيبوا، وديروا لابيوري معاها. نشتيوها في رمضان لابيوري نديرها لهم، ولا ديروها مع بطاطا كوشه يعني دي غونديل هكذا، تقطعوهم وطيبوهم معاها ثاني يجيكم مروعه. هذه هي. المهم ان شاء الله يعجبكم تحضيرات الوصفات اللي درت انا، تهزوا ولو وصفتين. شوفوا نتوما الا كان راه الدجاج طايح ديروا كميه يعني ومزال الحال. انا هذو راني قلت لكم ما عنديش بزاف البنات ملي درتهم، فهمتوا. ما با هكذاك واحد السمانه هذا ما كان، لقيتو ب58، واحد عند واحد هكذا يبيع فيه، المهم 58. عندي ما با سمانه ملي درتو، ما حطيتش الفيديو برك، مزال الحال البنات اللي حبت تدير. شوفوا هنا زدت كميه، ديروا شوفوا في النص، يعني ما قلت لكمش غالياتي، ديروا طرف نيلو هكذا باش ما يلصقولكمش، فهمتوا. كي تنحيو يعني بالكميه ديروا، فهمتوني. راكم شفتوا الطبقات، درت 2 طبقات، هذه الطبقه الثالثه باش كي تحبي قد ما حبيتي تجبدي يجيك سهل، ما يجيوش جامدين لاصقين في بعضهم بهذه الطريقه. ونزيد هذا الشكل هكذا، درت يعني الافخاذ تاع الدجاج هكذا، قطعتهم قطع خير من تخليوه في خض طويل، انا نشتي نقطعهم هكذا قطع باش هكذا كل واحد الطرف تاعو تجي سهل عادي، ولا طرف بين زوج كيما تحبوا. باسكو في رمضان ها كاين يعني بزاف اطباق. كي يجيو في الفور يجيو روعه بنان، خير من اللي يطيبوهم من يشتيوهم لي في الفور، خير من اللي كي يطيب هكذا في المرقه مثلا صوص زيتون ولا تجي البانه يشتيوه محمر. هذه هي البنات الوصفه الثالثه. نروحوا للوصفه الرابعه. يعني درت لكم رولي دجاج وعواد الشواء، ودرت افخاذ الدجاج البنات هذوك اللي كم شفتوهم معايا. وهذا الوصفه شوفوا تهبل يا البنات، هنا يبان صغار هما، لكن البنات حبه الله يبارك كبيره، يعني حق زوج كيما نقولوا يدق تقسم. كبيره كميه يعني، الحبه كبيره ما تبانش برك تبان صغيره. وجاو ما شاء الله الشكل تاعهم يهبل، يعني يشهي بلا ما تاكلوهم. شوف درت الفرماج البنات، الفرماج الطري، ومن بعد زدت هذا الفرماج المرابي وتقفلو هكذا. درت في طابسيكم تشوفوا تاع غميقه تاع شربه، طرحت بابي فيلم وحطيت اللحم تاعي هذاك الكفتة هذيك هكذا، طرحوها صبطوها بيديكم، الزيت توالي البنات باش نخدم به، والخيط تاع الطبخ تاع المطبخ عفوا، بهذه الطريقه. سمحوا لي غاليتي ما نعدلكمش كيف شكلتها، يعني ديريكت هكذا تشوف مي سهل البنات، تحكمي خيط هكذا وما تعقديش في الاول، غير تلويه تدوريه وحتى الاخر باش تعقدي الخيط. هنا راني نحكم نصور بايد وراني هاكم تشوفوا، على بها ما نعدلكمش بس هنا قعدت البنات على الكرسي في الطابله راكم تشوفوا. عييت يا البنات مع غسلي الدجاج وخدميه وعقميه وحطيه ومن بعد رحي وديري. الحق الله يبارك يعني فيه تعب نهار ولا تعب كل يوم. شوفوا الكميه اللي درت، كميه ما شاء الله.
يعني لا بأس بها. شوفوا الجو يسخفوا حق هكذاك 3 أيام تاني، حق يعني 3 أيام، يعني ما شاء الله كمية كبيرة. اكتفيت بهذه الكمية ياسر. وان شاء الله غالياتي يعجبكم الوصفات تاع اليوم. ما تنساوليش غالياتي الجام وتعليقاتكم ديك الحلوه. ونقول لكم المهم ابدا، واللي مازالت ما بداتش في التحضيرات نقول لها غير بداي فيهم، نحي التحضيرات عليك. واللي مازالت ما نفضتش نفيض نقول لك والله غير سهل. المطبخ هو الاصعب، مي الباقي كلش سهل، حتى ويبقى لك سمانه الاخرى عادي. بصح التحضيرات هما اللي شويه صعاب. ابداو فيهم، خلصوا تحضيراتكم ومن بعد ابداو في نفيذكم. هذه هي غالياتي. انا المهم جيتكم بافكار هذه، ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تهزوا منها، ان شاء الله تتحمسوا. حضرتهم في هذه العلبة، يعني جات قد جاو قد هاكم تشوفوا البنات كل شيء على عينيكم. ونقفلها ونحطها ديريكت في الكونجيلاتور، وكي تحبي تجبدي بالحبة بالزوج بالثلاثة كيما تحبي، ما يلصقوش في بعضهم باسكو رانا مغلفينهم بالبابي فيلم. روعة غالياتي، يعني ما شاء الله. بعد ما نخلص كامل التحضيرات راح نشارككم بالوصفات اللي كنت درتها معكم كاملة، نحطها لكم وتشوفوها بإذن الله. وإن شاء الله يعجبكم غالياتي الفيديو تاع اليوم. ما تنساوليش الجام جام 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 غالياتي، وتعليقاتكم الحلوة ما تبخلونيش بها بالجام، وما تبخلونيش بالتعليقات. وان شاء الله كيما تستفادوا نتوما مني، انا ان شاء الله ثاني نستفاد منكم. هذه هي غالياتي. ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، ودمتم أوفياء لي، وفي الملتقى بإذن الله. سلام غالياتي.